السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الحصة ديال اليوم. غادي نهضروا على nantissement، l'exemplaire unique. Nantissement، l'exemplaire unique. شنو هذا ال nantissement؟ هو الرهن. ودابا une société هو الاساسية ديال الرهن. Société شاركات في واحد ال marché، شدات داك ال marché، جات ال moins 10 ans، حققات الشروط كاملين وشدات داك ال marché، ولكن ما عندهاش الفلوس. شنو كدير؟ كتدفع، كدير واحد demande واحد l'exemplaire pour demande de nantissement. هاد l'exemplaire demande de nantissement شنو كطلب فيه؟ كطلب فيه ال maître d'ouvrage يعطيها هذاك ال nantissement باش تدفعو la banque ديالها وتعطيها 80%، باش كل décompte غنطبقو داك الفيديو اللي تفرجنا فيه قبل، اللي قدينا قبل، الفيديو اللي قبل اللي كيهضر على ال droits constatés ديال كل شهر. كنديرو ال demande ديال ال demande، تنديرو demande d'attestation droits constatés باش كندفعو la banque كتعطينا 80% من ال décompte. هذا هو الاساس ديال ال nantissement. هاد ال nantissement هذا قبل كاين عندنا، كاين واحد القانون بعدا اللي كيأثر les marchés وكيأثر اي حاجة كاينه في سوق الشغل كتأثر. ال nantissement كيأثر على هاد l'article هذا اللي هو 13، فين كيأثر في CCAGT، هو cahier de clauses administratives générales techniques. هاد CCAGT هو اللي كيأثر القوانين، كيقول لك اودي راه عندك الحق انك شركة انك تكري ولا انك ترهن ال marché ديالك la banque. وباش غادي تكري ولا باش غادي ترهن هاد ال marché ديالك شنو كدير؟ كتوجد هذاك ال nantissement ولا l'exemplaire unique، خصك توجد واحد les pièces jointes pour nantissement. شنو كيكون معاهم؟ ال demande، خصك تقاد la demande de nantissement تيكون فيها le marché، فيها ال PV ديال l'ouverture du pli، نهار فين تفتحو ال PV المحضر ديال النهار فين تفتحو الاظرفه، وفيها ال notification d'approbation و l'acte d'engagement وال fiche d'engagement و l'engagement وال caution définitive. وكاين dossier اخر، dossier administratif، حتى هو شنو كيكون فيه؟ تيكون فيه déclaration sur l'honneur، تصريح بالشرف، وال registre ال RC، registre de commerce، attestation de la CNSS، attestation fiscale و le statut. هادو كاملين كيتجواناو مع داك l'exemplaire unique، مع ال demande، مع ال demande nantissement، كيتدفعو ال maître d'ouvrage. ال maître d'ouvrage كيشد هادشي كامل وكيدفعو لل service de marché. ال service de marché كيفيريفيو داكشي، الا لقاوه مزيان وكلشي conforme كيدفعوه لل trésor. ال trésor كيفيريفي تا هو داكشي، هو كيعطيك، هو اللي كيقرر واش يعطيك داك ال nantissement ولا لا. Une fois عطاك ال nantissement كتشد داك ال nantissement كتدفعها la banque ديالك. Donc هنا كيبقى لك انت و la banque ديالك اللي كتعامل معاها comme société، واش داك la banque غادي تسلفك ولا غادي تكري ترهن، غادي ترهن لهداك داك ال marché ولا لا. وعاد كتفاهم معاك هي على النسبة ديال l'intérêt، وكتعطيك هي 80% من سميتو، 80% من ال montant global ديال ال marché. كل شهر كديروا داك ال droits constatés شفناها في الفيديو قبل. وكما قلنا ان القانون تيخول اي شركة ترهن ال marché ديالها ولا تطلب واحد l'avance، يعني ما عندهاش الفلوس باش تخدم ولكن طلب l'avance. ولكن باش تطلب داك l'avance خصها توفر ثلاثة ديال الشروط على الاقل، ثلاثة الشروط اساسية اللي هما ان ال montant ديال ال marché يكون فايت 500 الف درهم، وال délai d'exécution يكون فايت 4 شهور، وتعطي واحد الضمانة سميتها la caution de restitution. هاد la caution، هاد ثلاثة ديال الشروط باش يمكن لك تاخد داك l'avance. دابا انا كنظن ان la cause ال nantissement راها مفهومه، اللي ما فهم شي حاجة يكتب لنا في التعاليق. وكنتمنى من الناس اللي عندهم ديالي اكثر، الناس ديال les banques اللي خدامين في les banques، هما يعرفوا احسن منا، ولا كان شي جديد ولا شي حاجة يفيدونا فيه يكتبوا لنا في التعاليق. كنتمنى نتشوفوا في حصة مقبله ان شاء الله.